مثلا اخذ غيبه، شايف شلون؟ سوي هيك، اللهم لا تجعل، هسه ما ادري شنو الربط بهاي، شنو ما سوي هيك، سوي هيك، اللهم لا تجعل، ينكتب روحه بدي الغيبة طبت جو وطلعها، اللهم لا تجعلها غيبه. شايف شلون؟ او مثلا شايف يقول اللهم لا تجعلها غيبه وياخذ غيبه، هذا الله بكيفك يعني، الله يقول يلا خلاص هاي طيحه طيحه هاي بعد ورا شيء خربطة، اللهم يامر الله يقول هاي طيح لي اياها واسطات مثلا، اللهم لا تجعلها غيبه علينا، وقصوا صاحبه، بس شلون قصوا؟ الله لا يراويك اياها. او مثلا لا اكو غيبه بطريقة ايمانية، تصير على واحد يقول لك الله يوفقه فلان، خوش انسان، خوش مؤمن، خادم زين، والله وكادح وكذا بس حج.